اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم، وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم أنت الولي ونحن الفقراء، وأنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا ولسانا ذاكرا شاكرا وقلبا خاشعا وتوبة قبل الموت. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمجاهدين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين وفي كشمير، اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا وأذكارنا ودعاءنا وقراءتنا للقرآن، ولا تردنا خائبين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا،
سبحان ربك رب العزة عما يصفون